منورينا في بورتو بحر الميت. احنا هنا جايين عندنا رسالة تنمية جميلة. خبراتنا في مصر خبرات ما شاء الله ضخمة جدا. عملنا مناطق سياحية من بدايتها لغاية لما بقت النهارده أنجح أماكن في مصر كلها. ما جينا هنا لقينا البحر الميت ده جنة، جنة بكل معاني الكلمة. منظر تحفة، جبال تحفة، عندنا وديان تحفة، شلالات، مناطق سياحية حوالينا، مسبح، غيره غيره. كل الكلام ده ما اتباعش ليه العالم، ويستحق انه يباع للعالم ويبقى مصدر يعني فخار للأردن، ويفتح باب كبير جدا لتنمية سياحية كبيرة واستثمارات كبيرة جدا تيجي عشان ويفتح باب لوافدين كثير من السياح عشان يجوا يستمتعوا بكل المفردات اللي موجودة في المكان الرائع اللي احنا فيه ده. وبالتالي احنا لما جينا هنا حبينا نكمل أو نعمل الحياة في البحر الميت، ولذلك مشروعنا سميناه القلب النابض للبحر الميت. احنا جايين، احنا حاسين مكاننا محتاج قلب، مكان هادي جدا عن زيادة عن اللزوم، محتاج قلب ينشطه، حيوية، مهرجانات، احتفالات، مطاعم، أسواق تجارية، سينمات، كل ده بينقص المكان ده. فجينا جايين نعمل هذا المشروع على 800 ألف متر مربع، بيبدأ من شاطئ على البحر لغاية لما يطلع لقمة الجبل فوق ولأول مرة في البحر الميت. المشروع في ما شاء الله 120 مطعم، في فندق، أول مرحلة بنعملها، أول مرحلة 130 غرفة زائد 420 شقة فندقية. ثم بنطلع فوق الجبل بنكمل 3 فنادق تانيين، بنكمل نادي رياضي، أكاديمية جولف، بنعمل اكوا بارك، بنعمل ملاهي الاطفال، بنعمل مول تاني كبير، بنعمل مجمعات تجاريه مختلفه، بنعمل فانكشنز كثيره عشان خاطر نعمل حياه في المنطقه والناس تيجي تستمتع، والناس تبقى اول مره مكناها انها تتعامل مع البحر الميت. اللي بيجي النهارده البحر الميت عشان بيخش من بوابه فندق ويمر بتفتيش وحراسات، ومش هيعرف يخش جوه الا اذا كان حاجز او هيتعشى او هيتغدى. احنا مكاننا هيبقى مفتوح للناس كلها عشان الناس تستمتع. عاملين مشايات على البحر لاول مره، في بلاج على البحر الميت. احنا زي ما تشوفوا في الكاميرا ورانا، احنا نزلنا 40 متر تحت حفر في الجبل علشان خاطر نقدر يكون عندنا الدور الارضي على منسوب ميه البحر الميت لاول مره في البحر الميت، عشان يبقى في بلاج على البحر الميت الناس تستمتع فيه وتيجي فيه. عاملين مشايات عليها مطاعم، جايبين احسن مطاعم في العالم عشان تبقى مجمعه موجوده هنا تستمتع. هيبقى في حياه شكل مختلف تماما. واهم في بورتو مش المباني، اهم في بورتو هو برامج الانيميشن وبرامج الترفيه. احنا في كل بورتو عندنا 100 برنامج انيميشن بيعملهم بابا بورتو، كاركتر بتاع بورتو، ميكي بتاعنا احنا الكاركتر الشهير اللي بيلعب الاطفال والاسره عشان تستمتع في المكان. هيبقى في فانكشنز كثيره، هتجدوا اشهر مغنيين في الوطن العربي وفي العالم بيغنوا هنا، هتجدوا في انترتينمنت يجذب الانباء، هتلاقي فيه انتباه، هتلاقي فيه حاله من الترفيه وحاله من الانتشار للبحر الميت، والناس ازاي تعرفوا اكتر وتبقى كوميونيكيتد اكتر. ولو بصينا ببساطه هتجد الفتره الاخيره الناس سمعت اكتر عن بورتو البحر الميت. بورتو البحر الميت يعني انتشار اللي حصل ايا كان شكل الكلام اللي بيتكلم، انما على الاقل بقى فيه معلومات متداوله ان احنا وصلنا انه في علم عام ان في مشروع اسمه بورتو بتاعمل على البحر الميت. وده في حد ذاته بدايه الانطلاق ان احنا نفرش ونقول بقى بورتو بدا يعمل ايه ويتحرك ازاي. انا سعيد ان انتم معانا وتتفرجوا معانا على مستوى الشغل اللي موجود ده. احنا هنا واحنا بنبني المشروع ده محتاجين 3.6 مليون يوميه عماله عشان نكمل هذا المشروع. بمعنى بسيط جدا عشان الناس تفهمنا، احنا محتاجين حوالي 1400 عامل في اليوم الواحد لمدة 7 سنين دون توقف عشان خاطر نقدر ننتهي من حجم الأعمال اللي موجودة عندنا. بعد ما نخلص هنحتاج 7000 واحد يتعين هنا عشان خاطر يشتغل ويخدم الناس ويجد فرصة عمل جميلة سياحية يعني يتمناها أي واحد يشتغل فيه. وبالتالي فهو مشروع مفعم بالحركة، مشروع بيحرك مجتمع، بيحرك اقتصاد. كم الموردين اللي هيشتغلوا هنا، كم المقاولين اللي بيشتغلوا هنا، كم المصانع اللي بتغذي هنا، كل الخامات اللي بتشتغل هنا كلها سمعوا. وبعد ما نخلص كم كل الطاقه الفندقيه دي، معناها بتجيب كام سياحه في اليوم، تدفع ضرائب كام في اليوم، بتعمل دخل كام في اليوم، البلد بتجيب عمله صعبه قد ايه البلد. المشروع
ما شاء الله أهدافه جميلة ونواياه جميلة وتفصيلاته جميلة، وبدعوكم إنكم تيجوا تستمتعوا وتتابعونا، وعندنا منصة جميلة تقدروا تتفرجوا دايمًا منها كل يوم بيحصل إيه، في مرحلة أولى إحنا بدأنا فيها علشان خاطر نخلصها مبكرًا، تقدروا تيجوا تستمتعوا فيها، فيها حمام سباحة بالأمواج، فيها مطاعم، فيها شوية ألعاب للأطفال، علشان الناس تيجي أكتر بورتو لغاية لمّا نخلص المرحلة دي في خلال ال24 شهر زي ما وعدنا إن شاء الله.